السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد من قناتكم Apprendre la langue française pour débutants. تعلم اللغة الفرنسية من الصفر للمبتدئين. الدرس ديالنا اليوم غيكون حول زمان لو باسي كومبوزي، الماضي المركب. كيف شفناه في فيديو سابق، نمط الانديكاتيف كيتكون من جوج الأنواع الأزمنة: أزمنة بسيطة وأزمنة مركبة، وكل زمن بسيط مرتبط بزمن مركب. الزمن المركب ديالنا اليوم هو لو باسي كومبوزي، الماضي المركب، اللي بالدور ديالو مرتبط بلو بريزون، المضارع البسيط. فامتى كنستعملوا لو باسي كومبوزي وكيفاش كنربطوه بلو بريزون؟ لو باسي كومبوزي زمن مركب كنستعملوه للتعبير عن فعل وقع في الماضي انطلاقا من الزمن اللي حنا فيه. مثال: il a mangé une pomme، اكل التفاحه. je suis revenu du travail، عدت من العمل. هادو افعال وقعت في الماضي وانتهت، وكنسميوه ماضي مركب لانه كيتكون من جزئين. الجزء الاول هو الفعل المساعد être او avoir مصرف في المضارع البسيط لو بريزون، وهنا كنشوفوا ارتباط الزمن المركب بالزمن البسيط. والجزء الثاني صيغه الوصف الماضي لو بارتيسيب باسي دو فيرب. بالنسبه للجزء الاول، الفعلين المساعدين être و avoir كيف شفنا في الدرس ديال لو بريزون دو لانديكاتيف كيتصرفوا كالاتي: auxiliaire avoir j'ai, tu as, il a, elle a ou on a, nous avons, vous avez, il avec s ou elle avec s, on. أما بالنسبة للفعل être: je suis, tu es, il est, elle est ou on est, nous sommes, vous êtes, il avec s ou elle avec s sont. فإمتى كنستعملوا الفعل المساعد avoir؟ كنصرفوا الفعل في الماضي المركب مع الفعل المساعد avoir ملي كيكون الفعل فعل حركة أو يعبر عن عمل أو حركة ديناميكية أو نشاط حركي. مثال: fermer أغلق، manger أكل، lire قرأ. وكنصرفوه كالآتي: كيف كتشوفوا معنا كي لوكسيليير avoir في المضارع البسيط زائد صيغة الوصف الماضي fermé. J'ai fermé, tu as fermé, il a fermé, nous avons fermé, vous avez fermé, ils ont أو elles ont fermé. بالنسبة للأفعال اللي كتصرف في الماضي المركب لو باسي كومبوزي مع الفعل المساعد être، فهي مجموع الأفعال اللي كتعبر لنا على حالة أو وصف، كالفعل devenir أصبح، descendre نزل، naître ولد. اللي خصنا نعرفو على لي فيرب ديتا أفعال الحالة أنها تتوافق نوعا وعددا، أي إذا كان الضمير شخصي أو الفاعل مؤنث فكنضيفو الحرف أو، وإلا كان جمع كنضيفو الحرف اس، وإلا كان جمع مؤنث كنضيفو الحرفين أو اس. نعطيو مثال بالفعل devenir: je suis devenu، وكنضيفو أو إذا كان المتكلم مؤنث. tu es devenu، كنضيفو أو إذا كان المخاطب مؤنث. il est devenu و elle est devenue كنضيفو أو لأن elle ضمير مؤنث. nous sommes devenus كيف كتلاحظوا معنا كنضيفو اس الجمع، ولا كان المتكلم مؤنث أي جمع مؤنث كنضيفو أو اس. vous êtes devenu إذا كان جمع المخاطب مؤنث فكنضيفو او اس، وإذا كان مذكر كنضيفو اس فقط. ils sont devenus كنضيفو اس الجمع، و elles sont devenues كنضيفو او اس جمع المؤنث. عامة كاينين 14 الفعل حالة الأكثر استعمالا كنلخصوهم في الصورة اللي قدامنا: naître ولد، aller ذهب، monter صعد، arriver وصل، venir جاء، entrer دخل، passer مر، rester بقي، partir ذهب، retourner عاد، sortir خرج، descendre نزل، tomber وقع، وmourir مات. بالنسبة للجزء الثاني في الماضي المركب اللي هو صيغة الوصف الماضي لو بارتيسيب باسي،
كيف شفنا في الدرس السابق صيغة المصدر الانفينيتيف كتقسم لنا الأفعال إلى 3 مجموعات. الأولى كتنتهي ب ER، الثانية ب ER، والثالثة عندها عدة نهايات. بالنسبة للمجموعة الأولى لو بارتيسيب باسي ديال المجموعة الأولى كنصرفوه بتبديل النهاية ER بالحرف E أكسون، وكنحصلوا على ماضي مركب كما في الفعل شانتي. إلا صرفناه مع avoir غادي نحصلوا على الصرف الآتي: j'ai chanté avec E accent, tu as chanté, il a أو elle a chanté, nous avons chanté, vous avez chanté, ils ont أو elles ont chanté. أما إذا صرفنا فعل من المجموعة الأولى مع l'auxiliaire être فكنحصلوا على الصرف الآتي بحال في الفعل monter. je suis monté، إذا كان المتكلم مؤنث كنضيفو أو. tu es monté كنضيفو أو في حالة المؤنث. il est monté، elle est montée، أو المؤنث في آخر le participe passé. nous sommes montés كنزيدو اس الجمع أو لا أو اس مؤنث الجمع. vous êtes monté كنضيفو اس أو لا ES في حالة المؤنث. ils sont montés avec S ou elles sont montées avec ES. كيف لاحظنا لو بارتيسيب باسي كيتوافق نوعا وعددا في حالة الصرف مع الفعل المساعد être. بالنسبة للمجموعة الثانية فهي تختلف عن الأولى في النهايات فقط، إذ كنستبدلو ER تاع صيغة المصدر بالحرف E وكنحصلو على الصرف كما في الفعل choisir. j'ai choisi، tu as choisi، il ou elle a choisi، nous avons choisi، vous avez choisi، ils ont choisi. في حالة صرفنا أفعال المجموعة الثانية مع الفعل المساعد être ما نساوش التوافق في النوع والعدد، بحال في الفعل avertir. je suis averti avec i وكنضيفو e في حالة المؤنث. tu es averti avec i وكنضيفو e في حالة المؤنث. il est averti و elle est avertie avec e. nous sommes avertis كنضيفو s الجمع أو es جمع المؤنث. vous êtes avertis كنضيفو s وكنضيفو es في جمع المؤنث. ils sont avertis avec s ou elles sont averties avec es à la fin. هذا فيما يخص الأفعال المجموعة الثانية. بالنسبة للمجموعة الثالثة كيف كتعدد نهايات الانفينيتيف كتعدد نهايات لو بارتيسيب باسي. فهناك أفعال كتصرف بالنهاية إي كالفعل suivre وكنصرفوه في الماضي المركب كالآتي: j'ai suivi، tu as suivi، il a أو elle a suivi، nous avons suivi، vous avez suivi، ils ont أو elles ont suivi. وهناك أفعال كتنتهي ب es وكتصرف في الماضي المركب كالآتي: j'ai pris، tu as pris، il a أو elle a pris، nous avons pris، vous avez pris، ils ont أو elles ont pris. أما بالنسبة للأفعال اللي كتصرف في النهاية ERT كالفعل ouvrir فهي كتصرف كالآتي: j'ai ouvert، tu as ouvert، il a أو elle a ouvert، nous avons ouvert، vous avez ouvert، ils ont أو elles ont ouvert. وهناك أفعال كتصرف بالنهاية U كالفعل perdre وكتصرف في الماضي المركب كالآتي: j'ai perdu، tu as perdu، il a perdu، elle a perdu، nous avons perdu، vous avez perdu، elles ont أو ils ont perdu. وهناك أفعال كتصرف بالنهاية T كالفعل dire والفعل faire وكتصرف كالآتي: j'ai dit، tu as dit، il a أو elle a dit، nous avons dit، vous avez dit، ils ont أو elles ont dit. جميع أفعال المجموعة الثالثة والتي تصرف مع الفعل المساعد être تتوافق نوعا وعددا مع الضمير الشخصي أو الفاعل، فنضيف E في المؤنث، S في الجمع، ES في حالة جمع المؤنث. خلاصة: نستعمل الماضي المركب le passé composé
للتعبير عن فعل أو عمل حصل في الماضي واكتمل. الماضي المركب يتكون من عنصرين: فعل مساعد في المضارع البسيط être أو avoir، زائد صيغة الوصف الماضي للفعل المراد صرفه. الأفعال المصرفة مع الفعل المساعد avoir لا تتغير صيغة وصفها le participe passé ديالها. الأفعال المصرفة مع الفعل المساعد être تتوافق نوعا وعددا مع الضمائر الشخصية أو الفاعل. في حالة توافق أفعال المجموعة الأولى كتاخد في النهايات أو أكسون في المذكر المفرد، أو أكسون أو في المفرد المؤنث، أو أكسون أس جمع المذكر، أو أكسون أو أس في الجمع المؤنث. في حالة توافق الأفعال المجموعة الثانية كتاخد نهايات التالية: إي في المفرد المذكر، إي أو مفرد مؤنث، إي أس جمع مذكر، إي أو أس في جمع المؤنث. المجموعة الثالثة بتنوع أفعالها تتنوع نهايتها. عندنا 5 مجموعات نهايات اللي معروفين: U, UE, US, UES, IS, ISE, IS, ISES, ERT, ERTE, ERTS, ERTES, T, TE, TS, TES, I, IE, IS و IES. هناك أفعال لا تنتمي لأي من هذه القواعد كالأفعال aller, être, avoir وغيرها. للمساعدة على اكتشاف وتعلم الصرف والتحويل ديال هذه الأفعال يمكن استعمال 12000 فيرب، وهو عبارة عن كتاب يتوفر على طريقة صرف 12000 فعل في اللغة الفرنسية. شخصيا أفضل طبعة بيشخل la conjugaison pour tous، ولكم حرية الاختيار. بهذا غنكون وصلنا لنهاية درس لو باسي كومبوزي. وقبل ما نختموا الفيديو ديالنا نذكروا بكلمات اليوم: verb فعل، pronom personnel ضمائر شخصية، premier groupe المجموعة الأولى، deuxième groupe المجموعة الثانية، troisième groupe المجموعة الثالثة، passé composé الماضي المركب، participe passé صيغة الوصف الماضي، و auxiliaire مساعد. وهكا غنكون وصلنا لنهاية الفيديو ديالنا. كنتمنى تكون عمات الفائدة، وما تنسوش تعملوا اعجاب، صابوني، اشتراك، وتخليوا لنا آراءكم وتساؤلاتكم في خانة التعاليق. في أمان الله.